سنة 2011 وقف حسن هيكل ابن الكاتب المشهور محمد حسنين هيكل قدام النيابة، ووكيل النيابة كان بيعاني عشان خاطر يفهم حسن هيكل. وكيل النيابة كان بيعاني عشان يفهم أبعاد شركة هيرمس اللي مشارك في إدارتها حسن هيكل، وفي نفس الوقت حسن هيكل كان بيعاني جدا عشان يشرح لوكيل النيابة أبعاد الشركة. بدأ حسن هيكل يحكي لوكيل النيابة قصة هيرمس من الأول بمناسبة محاولة بنك أبو ظبي الأول الإماراتي الاستحواذ على شركة هيرمس. تعالوا نحكي عن قصة هيرمس. أهلا وسهلا بيكم في حكاوي بزنس. القصة بدأت سنة 1980 في رجوع دكتور محمد تيمور لمصر. الدكتور محمد تيمور كان معيد في الجامعة في قسم إنتاج في القاهرة، وبعد كده سافر لأمريكا، عمل شيفت كارير، بقى شغال محلل بيانات وأخد الماجستير والدكتوراه هناك، وبعد كده اشتغل في الاستشارات الاقتصادية، اشتغل في دول كتيرة زي الكويت زي السودان وأمريكا، وبعد كده رجع مصر سنة 1980 وهو شايف قدامه فرصة. الفرصة اللي كانت قدام الدكتور محمد تيمور إن القطاع الخاص في مصر ساعتها كان بيتوسع بشكل كبير، لكن البنوك كانت كلها بنوك حكومية. فالقطاع الخاص لما بيحتاج تمويل بيحتاج للبنوك الحكوميه، والبنوك الحكوميه الاجراءات فيها معقده فمحتاجه حد فاهم كواليسها. فقرر هو واثنين من زمايله يعملوا شركه صغيره سموها شركه TFC، شركه الخدمات التقنيه الماليه، وابتدوا يشتغلوا بشكل بسيط. كان عندهم مكتب صغير جوه، يعني شقه شركه مع مكتب هندسي يا دوبك فيه خط فاكس وسكرتاريه، حاجه بسيطه، وابتدوا يشتغلوا. وخلال ال4 سنين اللي بعديها كانوا ناجحين بشكل متوسط، يعني زاد عدد الناس اللي شغالين في المكتب من 3 اشخاص ل6 اشخاص، كلهم ناس محترفين في الخدمات الماليه، فكان الشغل بيزيد بس بشكل متوسط. سنه 1984 قرروا ان هم يغيروا اسم الشركه ل EFG، الشركه المصريه للخدمات الماليه. لغايه سنه 1990 كان نجاح الشركه نجاح بسيط، مش نجاح كبير قوي، يمكن هو الشغل كان بيزيد لكن ما كانش يساوي مقدار الناس اللي موجودين في الشركه. الناس اللي لو راحوا يشتغلوا في اي حته في الدنيا كموظفين هياخدوا مرتبات اكبر من كده بكتير. عشان كده الاثنين الشركاء اللي مع الدكتور محمد تيمور قرروا ان هم يسيبوا الشركه ويمشوا يروحوا يشتغلوا في الخليج، ياخدوا مرتبات كتيره عن الدخل اللي بيدخل لهم من المكتب اللي هم فاتحينه. نقطه التحول هتحصل مع حرب الخليج. مع حرب الخليج نادي باريس اشترط على مصر عشان ينزل نص الديون على مصر انها تبدا تشتغل في مجال الخصخصه بشكل قوي. معنى ان هيكون في خصخصه معناه ان هيكون في شركات عالميه جايه، يكون في شركات محليه جايه عايزه تقيم الاصول اللي موجوده في مصر. مين اللي جاهز في الوقت ده؟ شركه هيرمز هي اللي كانت جاهزه، فابتدت تشتغل بشكل كويس في برامج الخصخصه وتقديم استشارات ماليه حوالين برامج الخصخصه اللي موجوده في مصر. يجي هنا دور الراجل الثاني في القصه، احمد محمد حسنين هيكل، واللي خاله يكون الدكتور محمد تيمور. هيكون راجع مصر بعد ما خلص الماجستير والدكتوراه في جامعه ستانفورد المشهوره، وراجع عشان يشتغل في هندسه القاهره، دكتور في الجامعه زي ما هو كان موجود قبل ما يسافر. هيشتغل في جامعه القاهره وفي نفس الوقت هيكون عاوز يشتغل بارت تايم في شركه ثانيه، شركه خاله، شركه محترمه مش كبيره قوي لكن شركه يعني ممتازه، فهيروح يشتغل فيها وهيحضر اول صفقه كبيره تشترك فيها شركه هيرمز، هي صفقه الاستحواذ على شركه السويس للاسمنت. الصفقه دي هيكون عموله شركه هيرمز فيها 180,000 جنيه، وده رقم مهول جدا سنه 1993. لكن مش بس الفلوس هتزيد مع شركه هيرمز، انما كمان العلاقات. في زياره ل3 بانكرز شغالين في اكبر البنوك العالميه جايين مصر، هيقابلوا احمد هيكل وهيبتدوا يتكلموا على مستقبل الشركه بتاعتهم. هيقولوا لهم ان المجال الافضل بالنسبه لكم انكم تتحولوا لبنك استثماري. هيبداوا يتكلموا معاهم ويتناقشوا معاهم، وفي الاخر هينتهوا ان هم يعملوا خطه على ورقه كده مكتوبه بخط الايد تكون هي نواه تغير شركه هيرمز من شركه عاديه للشركه المهوله اللي احنا نعرفها دلوقتي. احمد هيكل هيدرك في اللحظه دي ان هو عاوز يعمل شركه كبيره لازم يبقى عنده ناس موظفين اقوياء على المستوى الكبير ده، فهيبدا يتكلم مع خاله محمد تيمور ان هم محتاجين يجيبوا ناس اقوياء جدا يبقوا موجودين في الشركه. طب الناس دي هتاخد مرتبات قد ايه؟ 4000 جنيه بالنسبه لكل موظف. ده كان رقم مهول جدا في وقتها، وبعد مناقشه طويله بينهم هم الاثنين محمد تيمور وافق، لكن قال له اتمنى من ربنا انك تكون عارف انت بتعمل ايه. سنه 1994 سنه 1995 شركه هيرمز هتعرف بشكل كبير من خلال خصخصه شركات الاسمنت زي اسمنت تورا، اسمنت حلوان، اسمنت العمريه، وهيكونوا مشاركين في الصفقات دي بشكل كبير جدا. واحد رجع مصر سنه 1994، ده ثالث واحد هنتكلم عليه، اسمه حسن هيكل اخو احمد هيكل واللي خاله يكون محمد تيمور. وده يعني قصته برضك نفس القصه، هو معيد زيهم برضك بس المره دي في اقتصاد وعلوم سياسيه، وهياخد الموضوع من قصره كده ويوم جاي مستقيل ورايح شغال في بنك CIB
CIB، بعد كده هيسافر امريكا يشتغل في جولدمان ساك، اكبر يعني واحد من اكبر البنوك الاستثماريه الموجوده على مستوى العالم، يمكن تاني اكبر بنك استثماري. هروح يشتغل هناك سنه ونص ويكون راجع لمصر كده اجازه، فهيعدي يحضر معاهم في المكتب قصه قفل صفقه اسمنت تورا، فهيشوف كميه الادرينالين والحاجات اللي موجوده يعني والشغل القوي اللي موجود، فهيستقيل من جولدمان ساكس ويجي عشان خاطر يشتغل معاهم في الشركه بتاعه هيرمس. في السنين اللي بعديها شركه هيرمس هتوسع في شكل كبير في الاستشارات الماليه، في اداره الصناديق والاصول، في ان هي تشتغل في البورصه ودراسات السوق، فهتوسع بشكل كبير وارباحها هيزيد بشكل كبير من 2 مليون جنيه ل 4 مليون جنيه ل 10 مليون جنيه ل 22 مليون جنيه ل 43 مليون جنيه وصولا ل 73 مليون جنيه في الفتره دي. فهتوسع بشكل كبير وهتعمل شراكات لاداره اصول لاكبر العائلات اللي موجوده في العالم العربي، وهتتوسع في العالم العربي بشكل كبير لاكتر الدول العربيه. ومن الشراكات اللي عملتها شراكه مع جمال مبارك هتكون بعد كده هي سبب في الاستدعاء سنه 2011. في السنين اللي بعديها هيمشي احمد هيكل عشان خاطر يعمل القلعه للقبضه، شركه كبيره جدا واكتر الناس اللي في السوق في مصر عارفينها. وبعد كده هيستقيل محمد تيمور وهيكون حسن هيكل مشارك في اداره شركه هيرمس. سنه 2011 لما تقوم احداث الثوره هيتجاب حسن هيكل للنيابه عشان خاطر يسالوه عن مشاركه جمال مبارك في شركه هيرمس وكميه الاصول اللي موجوده عنده وخلافه. ولما تقرا تحقيقات النيابه هتلاحظ كام حاجه كده واضحه جدا في التحقيقات اللي كانت موجوده. اول حاجه ان اكبر حصه في الشركه كانت للامارات بحوالي 30% كانت تمتلكها الامارات. تاني حاجه ان الشركه كبرت بشكل كبير جدا ووصل عدد الشركات اللي هي عملتها ل 40 شركه، والفلوس اللي كانت موجوده عندها كسيوله حوالي 500 مليون دولار وما كانش عليهم ديون. فالشركه اتوسعت بشكل كبير جدا، شاركت دول زي الامارات وكمان قطر كانت شريكه معاها في صندوق حورس، فتوغلت وانتشرت في اماكن عديده وبقى عندهم سيوله ماليه عاليه تمكنهم ان هم يعملوا صفقات مختلفه حوالين العالم. في 2012 حاولت قطر تشتري شركه هيرمس ب 1.3 مليار دولار، لكن الصفقه ما نجحتش. وتقريبا في نفس الفتره دي حسن هيكل هيسافر بره مصر في ظل التحقيقات الكتيره اللي كانت موجوده، وهياخد كريم عوض سنه 2013 سنه 2014 اداره شركه هيرمس. في سنه 2016 باعت الامارات جزء من نصيبها في شركه هيرمس، لكن فضل معاها جزء تاني. وبالرغم من التقلبات الكبيره اللي حصلت في شركه هيرمس الا ان شركه هيرمس فضلت شركه قويه جدا في السوق المصري، نقدر نقول عليها درة تاج الاقتصاد المصري، خصوصا الخدمات الماليه غير المصرفيه اللي هي بتقدمها زي فاليو وبدايه وتنميه، خدمات كتيره جدا متوسعه بشكل كبير جوه الاقتصاد المصري وبتقدم يعني نقدر نقول عليها نتائج جيده سنه بعد سنه ما بتتهزش وبتوسع بشكل كويس، ففضلت عليها العين. لكن لان البورصه بتاعتنا ادائها مش قوي فضل سعر السهم بتاع شركه هيرمس سعر قليل، فاجمالي قيمه الشركه يعني جذاب لاي حد يحب يروح يستولى عليها. بنك ابو ظبي الاول قدم صفقه للاستحواذ على شركه هيرمس. كتير من المحللين الاقتصاديين مش مبسوطين من الصفقه لسببين. السبب الاولاني ان القيمه حتى وان كانت بالنسبه للبورصه تعتبر قيمه عاليه، انما بالنسبه لشركه بالقوه دي تعتبر قيمه قليله. تاني سبب ان بنك ابو ظبي الاول لسه مسيطر على بنك عوده في مصر، فهو هيسيطر على بنك عوده بعدين ياخد تقريبا يعني حاجه تقدر تقول عليه اكبر بنك استثماري موجود في الشرق الاوسط، فهو يبقى شغال بشكل يعني كبير جدا ان هو يستحوذ على جزء كبير جدا في السوق. فكتير جدا من المحللين الماليين مش مبسوطين من الصفقه. هل تتمنى ان صفقه زي كده تكمل باعتبار ان ده ضخ السيوله في السوق المصري، ولا ما تحبش ان هي تكمل باعتبار ان ده سيطره للامارات زياده عن اللزوم جوه مصر؟ يا ريت اسمع رايكم في الكومنتات. اشوفكم على خير، سلام.